دابا غنشوفو ديبلوكاج ميكانيك دو فران دو ستاسيون. مثلا وقع ليا مشكل بحال لا عقلتو داك الفييكيل اللي كان فيه عندنا فيه مشكل في الكومبلكس، ما كانش كيديماري. ولكن كيف انا قلنا ان الفران ما كيخدم ميكانيكمون. ولكن واحد السؤال قبل ما نكمل، واحد السؤال، علاش داروا الكونستركتور ميكانيك؟ علاش داروا ميكانيكمون هاد الفران؟ علاش ما يخليش خصني نعطيه البريسيون عاد خصو يخدم ليا الفران؟ لا، هو دارها بالعكس، خاصني نحيد لا بريسيون عاد يخدم الفران، يعني بور لا سيكوريتي. علاش؟ من اجل الامان. لان كيف كتعرف دابا حتى الانسان متسرع، غيبغي يديماري ويزيد. هادشي كاين عندنا في البوليجي، كاين الطوموبيلات كيديماري وكيزيد ما كيخليش يدور شويه الموتور. هاكا كيوقع عندنا في البوالور، الديماري وتزيد بغيت تفراني ما تلقى ما تفراني، لان الريح ما كاينش عندنا في السيركوي، باقي ما عمرش. الا كان عندنا السيركوي خاوي باقي ما عمرش وديماريتي وتحركتي بالفيوكيل ديالك، راه لا بغيتي تفراني ما تلقى ما تفراني اصلا. ما عندك ما تفراني، الريح ما كاينش. عاد لا خلى الفيتاس، لا كان الفيتاس بالفران بالريح، شحال من حاجه لا كانت بالريح ما غتخدمش ليك. لي زامورتيسور كذلك، شحال من حاجه ما غتخدمش ليك الا ما كانش عندك الريح في السيركوي. يعني بالتالي هنايا داروه ميكانيك، علاش؟ باش بزز منك غتصبر حتى يعمر السيركوي كامل القراعي، الريزيرفوار والسيركوي كله يعمر بالريح، حتى كيعطيك الفيوكيل، كيعطيك الفوفير باش كتحرك، كدير واحد الصونيط باش كتعرف بان راه الفيوكيل ديالك ولا السيركوي راه مزيان. لا بريسيون طلعات، طابلو طبور عطاك اللي يقوي بان البريسيون عندك مزيان، ديك الساعه يمكن لك تزيد. واضح؟ داكشي علاش داروه ميكانيك. يعني الوقيته ملي كتكون ملي كيكون الفيوكيل واقفه، الفران ماشي كيتحكم فيه الريح باش يتشد، كيتحكم فيه الريح من كنبغيو نطلقوه. يعني انا بالسيف عليا باش نطلق الفران ونزيد، بالسيف عليا خص الريزيرفوار يعمر. هذه لا سيكوريتي اللي دارت. واضح؟ يعني لا عقلتو، نعاودو نكملو، لا عقلتو على الفيوكيل اللي كان اللي عندنا فيه مشكل ديال الديماراج في الكومبلكس، وكنا باغي نحولوه لجيت لاتولي باش نخدمو فيه. شنو درنا؟ لانه ما غيتحولش لينا وما غيتحرك. شنو درنا؟ ديزاكتيفينا الفران باش ميكانيكمون، ماشي بالريح. شنو كنا درنا؟ مشينا لداك البولون ديال البومو اللي خارج من البومو، بقينا كندورو فيه وكنزيرو فاش كان ديك الساعه ملي كندورو في البولون، اش كنديرو؟ كنكومبريميو هاد الروسور، كنزيرو الروسور، كنجروه. يعني كنكومبريميو، كنضغطو عليه. كيفاش كنضغطو عليه؟ كنبقى ندور هاد البولون وهاد الميكانيزم كيرجع للور. ملي كيرجع للور شنو كيدير؟ كيكومبريمي ليا هاد الروسور وكيليبيري ليا الرويد. لاحظتي؟ كيليبيري هاد اللاكس كيرجع حتى هو، بالتالي الرويد كيتليبيرا. هي باش حركنا ودينا لاتول. يعني الديبلوكاج ديال الفران دو ستاسيونمون ميكانيكمون كيكون واحد البولون هذا. وفي الخدمه ديالو عاديه الديبلوكاج ديالو باش كيدار بالريح. لان كيوقع واحد المشكل، كيوقع خلط. واش ملي كنبغي نشد فران واش كنعطيه البريسيون ولا كنقلع عليه البريسيون؟ ملي كنبغي نشد فران كنقلع عليه البريسيون. خذوها بهاد التيرم هذا. يعني ملي كنبغي نشد الفران كنقلع. كلشي كيعرف قلع شنو هي، ياك؟ شي حاجه كتقلعها تحيدها. كنقلع لا بريسيون، كنحيد لا بريسيون من لابون من الشومبر. ملي كنبغي نشد فران كنحيد البريسيون ديالو باش نخليه يخدم ميكانيك. وملي كنبغي نديزاكتيفي الفران كنعطيه البريسيون. ولا بغيت نديزاكتيفيه ميكانيكمون، عندنا بولون باش نديزاكتيفيوه ميكانيكمون. هو هذا اللي شنا، هو اللي شنا ديك الناريات ملي ديزاكتيفينا داك الفران ديال داك الفييكول وحولناه من البلاصه. واضح؟ واخا لا بوزيسيون رولاج، يعني ملي كنكون غادي في الطريق، نحاولوا نبينو هنايا. ملي كنكون غادي في الطريق، la pression arrive de la commande de frein de stationnement et comprime le ressort qui libère le frein. يعني ملي كنكون غادي في الطريق لا بريسيون
داير كتمشي ليا الشومبر فراناماه. شكون اللي كيخليها تمشي ليا الشومبر فراناماه؟ هو الفران دو ستاسيمون، داك الكوموند ديالو اللي قلنا فيه 3 فاز. الفاز الاولى شنو هي اون روت في الطريق، يعني الفاز الاولى هي اون روت. اون روت شنو كيوقع؟ كيخلي لا بريسيو تمشي ليا الشومبر دو فراناماه باش تكومبريمي ليا الروسول، باش تليبري الرويد. واضح؟ باش كتجر هاد لاكس وهاد لاكس كيجر ليا، كيدور لي واحد لاكس كيكون هنايا وكيدور لي داك الاس وكيليبري ليا الرويد. هادي البوزيسيون اون روت. نشوفو دابا البوزيسيون فريناج، يعني ملي كنكون غادي وبغيت نفراني. لا كوموند دو فران de stationnement maintient la pression constante qui conserve le ressort comprimé et le frein desserré. يعني ملي كنكون غادي في الطريق وبغيت نفراني كتبقى لي لا بريسيون في الشومبر ديال الفرانمان، وكات واحد لا بريسيون ديال الريح كذلك كتمشي ليا الشومبر ديال فران دو سيرفيس. شكون اللي كيخليها هنا تمشي لهنا؟ هو روبيني ابي. واضح؟ La pression variable arrive du robinet de frein et pousse sur la membrane qui pousse sur le levier de freinage. يعني هاد الروبيني بي اللي كيكون عندنا تحت البيدال هو اللي كيخلي هاد لا بريسيون تجي الشومبر ديال الفران دو سيرفيس. ودائما كتبقى لنا لا بريسيون فران دو ستاسيونمون. كيف قلنا الفران دو ستاسيونمون دائما فيها البريسيون مع حد الرويد كيدور. امتى كتخوى هاد الشومبر؟ هي الوقيته ملي كيوقف الشيفور بغى يهبط وكي كوموندي الفرانمان وكيحبس لا بريسيون، كيقطع عليه لا بريسيون والروسول كيرجع ليطا انيسيال ديالو وكيدفع ليا هاد لاكس، وبالتالي كيدور ليا هاد الكام هنا اللي عندي هنايا باش تيكارطاو ليا لي فيريدو ويفراني ليا الرويد. واضح؟ دابا تروازيام بوزيسيون ولا تروازيام فاز اللي هي الفران دو ستاسيون. ملي كنبغي ندير الفران دو ستاسيون شنو كيوقع؟ قال لك با دو بريسيون فونون دو روبيني، يعني ديك روبيني ابي ما جاياش، ما عندناش ما جاياش حتى شي بريسيون. لو غوسور بوس سور لو لوفي دو فريناج ميزالير دو فران دو ستاسيونمون، يعني داك فاش كوموندينا الفران دو ستاسيونمون شنو دار؟ خلى هذاك الريح يمشي لنا على الاكستيريور، كيخرج على برا. وبالتالي هنا شنو دار؟ لو غوسول بوس سور لو لوفي دو فريناج، يعني هنايا هاد الروسول رجع لي ليطا انيسيال ديالو اللي كان على الحاله الاولى اللي كان عليها، ودفع ليا هاد الاتجاه هاد اللوفي. هاد اللوفي باش يدور ليا كيف قلنا داك لاكس اللي لاصقه فيه الكام ويكارطينا لي فيرو. حنا نشوفوا هاد الكام هادي. واضح؟ يعني البوزيسيون الثالثه خاصنا دابا عاد خوات هاد الشومبر ديال الفرانمان. لاحظوا البوزيسيون الاولى ديال الفريناج ولا البوزيسيون الاولى ديال اون روت يعني في الطريق كانت عندي لا بريسيون. البوزيسيون الثانيه ديال الفريناج كانت عندي فريناج ديال فران سيرفيس، ياك فريناج عادي غادي في الطريق بغيت نقص من السرعه، كانت عندي لا بريسيون هنايا في الشومبر دو فران دو ستاسيونمون. والبوزيسيون الثالثه عاد خوات ليا هاد الشومبر من لا بريسيون، يعني عاد ديجاجات ليا هذيك لا بريسيون مشات شيتات على برا. ميزالير دو فران دو ستاسيونمون يعني خرجت ليا على برا، يعني خدمت ليا الشومبر ديال ميزالير. واضح؟ يعني هي متى تخوى ليا الشومبر حتى التروازيام بوزيسيون اللي هي بوزيسيون الفران دو ستاسيونمون. مي لي دو بوزيسيون الاولين كانوا كاملين كتكون عندنا هنايا لا بريسيون، لان كيكون الفران ديزاكتيفي. يعني امتى كان ديزاكتيفيو الفران امتى كان اكتيفيو الفران؟ كان اكتيفيو الفران ملي كنحيد لا بريسيون من الشومبر من هنا، وكان اكتيفي كان اكتيفي الفران ملي كنحيد لا بريسيون من هنا، وكان ديزاكتيفي الفران مني كندير لا بريسيون، كنخلي البريسيون تمشي ليا للشومبر. بمعنى اخر ملي كنبغي نشد الفران كنحيد لا بريسيون من هنا، كنقلع لا بريسيون من هنا، ومني كنبغي
نشد نحيد الفران، نطلق الفران ما باش نتحرك. ها اش كندير؟ كندخل البريسيو هنايا، كتكون عندي لا بريسيو في الشومبر. واضح يا شباب؟ لاحظوا معايا هنايا هما في باج وحده باش نلخصوا هاد القضيه يعني 3 بوزيسيون عندنا. لاحظوا البوزيسيون الاولى، البوزيسيون الثانيه، البوزيسيون الثالثه. بوزيسيون اون روت، الشومبر ديال الفران ما كتكون فيها لا بريسيون اون روت، غادي ما كنفرانيش، ما كنقيش لا بيدال دو فران. بالتالي الشومبر ديال الفران ستاسيون فران سيرفيس ما كتكونش فيه لا بريسيون. بوزيسيون دو فريناج، ملي كنبغي نفراني، بان ليا شي حد، وقف شي واحد قدامي وبغيت نفراني نقص السرعه، لا بريسيون كتكون عندي في الشومبر ديال الفران ستاسيونمون، وكتكون عندي كذلك الفران السيرفيس. هي راه ماشي شي فران نيت، راه غير بغيت نقص السرعه. لاحظوا معايا البوزيسيون الثالثه اللي هي البوزيسيون ستاسيونمون، كنقلعوا لا بريسيون من الشومبر دو ستاسيون. واضح؟ وكذلك الفران السيرفيس ما كتكونش فيه لا بريسيون. يعني هذه البوزيسيون ديال الفران امان ملي كنبغي ندير ستاسيون، يعني ملي كنبغي نستاسيوني الفيوكيل ديالي. مثلا غادي هنا في الطريق، بان ليا مثلا شي قهوه مثلا بغا نحبس، نقص السرعه، خدمات ليا هاد البوزيسيون هادي، وقفت في خطره وحده و ستاسيونيت على الجنب ومشيت مثلا للقهوه، غادي نخدم هاد البوزيسيون هادي. واضح يا شباب؟ نتمنى نكونوا فينا في الشرح، ودائما في انتظار الاسئله ديالكم.